وفقينا لخدمتك. يلا يا كوثر بارينا ويا نور السماء، يا كوثر بارينا ويا نور السماء، من دونك هالدنيا تصبح مظلمة، من دونك هالدنيا تصبح. الله وفقيني ورزقيني حسن الخاتمة، وفقيني ورزقيني. الله بالمحشر عنواني خادم فاطمة، بالمحشر عنوان. الله يسجلينا بدفتر تسجلينا، وفقينا لخدمتك يلا لمينا بخيمتك، وين ما وقفتي لمينا بخيمتك.